الاحتياط الفيدرالي أو نظام الاحتياط الفيدرالي أو ما يسمى بالهيئة المالية الأعلى والأقوى على مستوى الولايات المتحدة والعالم كله بدون استثناء. الهيئة اللي لما بنسمع اسمها بنتسمر أمام الشاشات ومنتظرين القرارات ونتائج الاجتماعات اللي بتصدر منه. لما بنسمع بنتابع مباشرة مؤشر الدولار لأنه هو السبب المباشر في قوته أو تراجع قوته. المسؤول عن السياسات النقدية والمالية لأقوى دولة في العالم سياسيا وعسكريا واقتصاديا. المسؤول عن سعر صرف الدولار، وتواليا مسؤول عن أسعار ارتفاع أو انخفاض السلع المهمة على مستوى العالم زي المعادن ومشتقات الطاقة والسلع الأساسية اللي بيتم تسعيرها بالدولار. شو هو الاحتياطي الفيدرالي ومن شو بيتكون وشو أهم مكوناته، والأهم أهميته وثقله في الأسواق المالية الأمريكية والعالمية على حد سواء. هذا اللي حنعرفه إن شاء الله اليوم في هذا الفيديو اللي بيجيكم مني أنا مهند دحلان من مجموعة سليم لخدمات المتداولين. بيلعب الاحتياط الفيدرالي دور البنوك المركزية، البنوك ال 12 اللي موجودين في أتلانتا، بوسطن، شيكاغو وكليفلاند، دالاس وكانساس ومينابوليس، نيويورك، فيلادلفيا، ريتشموند وسان فرانسيسكو وسانت لويس. تم تأسيس مجلس الاحتياط الفيدرالي سنة 1913، وهو بيمثل الجهود المستمرة اللي تبذلها الحكومة الفيدرالية لتحقيق أهداف أي نظام مصرفي مركزي بضمان وجود نظام مالي أمريكي آمن من خلال الحفاظ على عملة مستقرة مدعومة بمزايا العمالة المرتفعة والحد الأدنى من التضخم. وعلى مدى أكثر من 100 عام منذ إنشائه كانت الاستجابة للكوارث الاقتصادية زي الكساد العظيم في ثلاثينيات القرن العشرين، وأيضا الركود الكبير اللي حصل في العقد الأول من القرن الحالي، تطلبت من مجلس الاحتياط الفيدرالي توسيع أدواره ومسؤولياته. الآن سؤال: كيف يعمل نظام الاحتياطي الفيدرالي بشكل عام؟ يشرف على نظام الاحتياطي الفيدرالي من قبل مجلس محافظين من 7 أعضاء، مع اختيار عضو واحد من هذه اللجنة كرئيس، والمعروف باسم رئيس مجلس الاحتياطي الاتحادي. رئيس الولايات المتحدة مسؤول عن تعيين رؤساء مجلس الاحتياطي الفيدرالي لولاية مدتها 4 سنوات مع تأكيد من مجلس الشيوخ. طبعا احنا كلنا عارفين من رئيسه الحالي واللي هو جيروم باول، أشهر من نار على العالم. مسؤولية الاحتياطي الفيدرالي ممكن نحصرها في جزئيتين. الأولى هو ضمان بقاء النظام المصرفي منيعا قويا، في حين أنه هذا يعني في بعض الأحيان أنه بنك الاحتياطي الفيدرالي يجب أن يعمل مع الفروع الثلاثة للحكومة للتفكير في التشريعات والتنظيمات اللي من شأنها تنظم عمله. ثانيا، التحكم في عرض النقود. يمكن للاحتياطي الفيدرالي التحكم في كمية الأموال، الأصول عالية السيولة زي العملة وفحص الودائع في عدد من الطرق. الطريقة الأولى شيوعا وهي زيادة وتقليص حجم الأموال في الاقتصاد من خلال عمليات السوق المفتوحة. خلونا نستعرض مع بعض المعلومات على السريع عن الفيدرالي الأمريكي. الاعتقاد بأن الفيدرالي جزء من الحكومة الأمريكية هو يعني في الأساس سوء فهم بتسبب فيه عدة عوامل، أهمها الصلات الوثيقة بينه وبين وزارة الخزانة الأمريكية وسلطة الرئيس في تعيين أعضاء بمجلس إدارته، واستطاعة الكونغرس كمان تعديل قانونه في أي وقت. كمان بيقوم الفيدرالي بإقراض البنوك الأخرى الأعضاء عند حاجتها، وبيحمي نظام المدفوعات في الولايات المتحدة كلها من خلال إدارته لعملية تحويل الأموال بين البنوك. الفيدرالي في نفس الوقت بيعمل بمثابة بنك الحكومة، وذلك من خلال إدارته للمحفوظات الصادرة عن الحكومة وإيراداتها من الضرائب على سبيل المثال. أصلا وزارة الخزانة الأمريكية إلها بالفعل حساب جاري عند الفيدرالي، وهو ما يسمح للبنك المركزي ببيع وسداد الأوراق المالية الحكومية. ركز في اللي جاي كويس كتير. على الرغم من أنه جملة نظام الاحتياط الفيدرالي للولايات المتحدة هي أول ما يمكن ملاحظته عند النظر إلى الدولار الأمريكي، إلا أنه هذا الشعار ربما يكون مضللا إلى حد ما، بحيث أنه الفيدرالي مش هو المسؤول عن طباعة الدولار وإنما وزارة الخزانة الأمريكية. الفيدرالي يا جماعة يتولى فقط مسؤولية إدارة عملية توريد الأموال المطبوعة، بحيث يقوم بتوزيعها على المؤسسات المالية المختلفة وسحب الأوراق النقدية المتهالكة من التداول. كمان الفيدرالي هو المسؤول عن السياسة النقدية للولايات المتحدة. طب كيف؟
بيحاول الفيدرالي إدارة نمو الاقتصاد الأمريكي والسيطرة على معدلات التضخم من خلال خفض أو رفع أسعار الفائدة وصيانة الاستقرار المالي وتأمين النقود، وهو ما يعرف باسم السياسة النقدية. ببساطة إذا كان الاقتصاد ينمو بسرعة بيميل الفيدرالي لرفع أسعار الفائدة، الأمر اللي بيجعل عملية اقتراض الأموال أكثر تكلفة، وهو ما يعني منع التضخم. أما إذا كان الاقتصاد بيتباطأ أو يعاني من الركود، غالبا الفيدرالي بيقوم بخفض أسعار الفائدة، وبالتبعية تكلفة اقتراض المال بتقل، وكذلك يعني السبب في ذلك تشجيع الاقتراض. الفيدرالي يا جماعة كان حاضر دائما في نشرات الأخبار ولا زال. على سبيل المثال يؤثر قرار رفع أسعار الفائدة على الأصول يعني المسعرة بالعملة الأمريكية، بحيث تصبح أكثر جاذبية للمستثمرين في كل أنحاء العالم، وهو ما يؤدي عادة إلى ارتفاع قيمة الدولار على حساب العملات الأخرى. كل اللي فات كان غيض من فيد عن الاحتياطي الفيدرالي، المؤسسة المالية الكبرى في الولايات المتحدة. المطلوب نعرفه عن هذه المؤسسة مهم جدا حتى نقدر نحلل ونقرر أثناء تداولنا في سوق العملات، باعتبار الدولار حجر الأساس في أي نظام مالي أو سوق مالي مهما كان كبير أو صغير. شكرا لكم.